الكرام في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاب مساءكم بكل خير وأهلا بكم وحلقة جديدة من برنامج أحلى الليالي. أحلى الليالي بيتجول وبيعيش معاكم أحلى لحظات العمر وأجمل لحظات العمر في أفراحكم ومناسباتكم السعيدة. البرنامج ليه تواجد في اسكندرية والمنصورة وسوهاج وبني سويف والبحيرة وكفر الشيخ والغربية، سواء طنطا أو المحلة، وكل ده الحمد لله عملنا فيه شغل كويس جدا جدا جدا. والبرنامج ليه قاعدة كبيرة من المشاهدين داخل مصر وخارج مصر، وبنشكر مشاهدينا في الجزائر الأنسة ميساء اللي دايما بتواصلنا عن طريق التليفون والواتساب، واحنا بنشكرها كمشاهدة يعني منتظمة معانا. وأيضا بنشكر مشاهدينا في المغرب العربي وتونس الحبيبة، وأيضا دول الخليج كلهم، سواء في المملكة العربية السعودية، عائلات السيف وعائلات السفر وعائلات البخيت وكل الناس الحلوة اللي بيتابعونا. وأيضا بنشكر مشاهدينا في المملكة الأردنية الهاشمية، عائلات التميمي وعائلات بظلم، وكل الناس الحلوة اللي بيتابعونا أيضا في الأردن والإمارات العربية المتحدة، وكل مشاهدينا في الوطن العربي، عشان ما ننساش حد. كل الناس الحلوة اللي بتتابعنا وبتتابع برنامج أحلى الليالي. النهاردة في ليلة من أحلى الليالي في محافظة كفر الشيخ، بنبارك ونشارك أسرة العروسين وكل السادة المشاهدين، وتعالوا معانا نشوف أحلى الليالي من محافظة كفر الشيخ. النهارده احنا في محافظة كفر الشيخ وليلة من أحلى الليالي. داخل قاعة الملكة وفرحة دنيا الأستاذ إيهاب شمس، والنهاردة دنيا جميلة بالصحبة الجميلة والجمع السعيد اللي منور الدنيا، اللي جايين سايبين أشغالهم ولكن جاي ملبي الدعوة عشان يقول مبروك للأستاذ إيهاب قبل ما يقول مبروك للعروسين. أستاذ جمال موسى منور، النهاردة هتقول إيه للأستاذ إيهاب والعروسين؟ ده ألف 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 مبروك، وربنا يجعلهم حياتهم سعيدة يا رب العالمين. ودي فرحتنا كلنا، مش فرحة بس، حياة زوجية سعيدة إن شاء الله، مليانة بالرفاق والبنين وكلها سعادة إن شاء الله. ألف ألف مبروك للعروسين ولإيهاب شمس، ويبقى فرح سعيد عليه وعلى العيلة كلها، يعني ربنا يتمم بخير يعني. طبعا ألف مبروك للعروسين وألف مبروك لإيهاب أخونا الكبير، وهو يعني أحسن واحد فينا وسباق بالجمايل كلها والله. أستاذ سامح هتقول إيه بقى الأستاذ أشرف العريس والأستاذة دنيا؟ ألف مبروك طبعا، وربنا يجعلها حياة سعيدة اليوم إن شاء الله. أستاذ عاطف خضير أبو بوبو. طبعا إيهاب صديقي وزميلي وصاحب عمري، واحنا اشتغلنا مع بعض فترات طويلة من التسعينات واحنا بنشتغل مع بعض، فانا ما اقدرش اسيبه في يوم زي ده في فرح بنته. ربنا يسعدها يا رب ويهنيها هي وجوزها وبالرفاه وبالبنين ان شاء الله، ربنا يخليها. ومبروك مقدما لعروستنا الاستاذه آية. الله يبارك فيك، ومنتظر حضوركم وتشريفكم ليا. شرف لنا يا استاذ عاطف. تسلم لي يا حبيبي، ما تحرمش منك. مبدئيا بشكر حضرتك استاذ محمد، وانت من النجوم اللامعه في مجال الاذاعه، وبنبارك لك على قنواتك الجميله دي،
طبعا فرحه اخونا ايهاب شمس بدنيا دي طبعا فرحه كبيره، لانه اخ وزميل. وطبعا احنا زي ما انت حضرتك قلت في الحوار السابق مع اي زميل من زمايلنا ان احنا سايبين مشاغلنا وجايين، دي محبه للاخ ايهاب شمس، وبنقول لهم بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير، وربنا يتمم عليهم بخير يا رب وبالرفاه والبنين ان شاء الله. وعقبال عند الحضور جميعا، وبنشكر حضراتكم جميعا بهذه المناسبه السعيده وشكرا. ايهاب اخونا وحبيبنا، واحنا بنقول له الف مليون مبروك، وربنا يا رب يفرحه باولاده وباولاد ولاده كمان، والف مبروك للعروسين وبالرفاه والبنين. نورت كفر الشيخ جماعة. والله طبعا احنا دايما العلاقات الاجتماعية بتبدأ بالتهاني، فاحنا جايين نهني للعروسين ونبارك للأستاذ إيهاب شمس على زفاف نجله. طبعا الأفراح دوما بتعطي في النفس بهجة وسعادة، والسعادة بلقاء الأحبة والزملاء والأصدقاء جميعا في المناسبات الاجتماعية دي بتكون شيء مفرح ومبهج للإنسان. والله بقول له بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. مشاهدينا اهلا بكم مره ثانيه، وبكرر مع حضراتكم التحيه من داخل قاعه الملكه محافظه كفر الشيخ، وفرح من الافراح الفنيه. الفرح فرح تقيل قوي، ومعانا ضيفنا وضيفكم الاستاذ محمد سليمان نجم الاعلام الالكتروني ونجم الفضائيات. استاذ محمد سليمان منور. ازي حضرتك عامل ايه؟ الحمد لله، بشكرك على تلبيه الدعوه. والنهارده جاي تقول ايه للعروسين الاول واسره العروسين؟ اولا اخويا وحبيبي الاستاذ ايهاب شمس، يعني له كل التحيه والتقدير. طبعا ده عشره عمر من سنوات كتيره، وشرف ليا طبعا ان اكون متواجد هنا علشان تهنئته. ربنا يبارك له ويحفظه ويحفظ بنته وبالرفاء والبنين. واشكرك يا استاذ محمد، يعني انت نجم الاعلام الاول، يعني مش انا، لان خبرتك طويله اكبر من خبراتي بكتير، وانا بتعلم من حضرتك، وبنتعلم كمان ازاي الصوره بتكون من الاستاذ ايهاب شمس، وازاي يعني بيواكب الحدث من خلال الصوره. والصوره انت عارف يعني بألف خبر زي ما هم بيقولوا. فألف مبروك للاستاذ ايهاب شمس والبنته نجلته وكل والعريس وكل الموجودين هنا في الفرح، يعني من قامات كبيره من اهالي كفر الشيخ من كل مراكز المحافظه جايين يقدموا التحيه والتهاني للاستاذ ايهاب شمس. شكرا استاذ محمد سليمان. شكرا حضرتك، ودايما كده بتلبي الدعوه حتى لو كنت في يعني ابعد مكان. شكرا حضرتك. ألف مبروك، وربنا يتمم لهم بخير إن شاء الله، وتبقى حياة زوجية سعيدة إن شاء الله. عقبالك. ربنا يخليك. قولوا لي العروسة مبروك. أقول لهم ربنا يسعدكم ويجعل أيامكم كلها سعادة وفرح، ويتم عليكم بخير يا رب، ويكفينا شر العين الوحش. اللهم آمين. يتمم عليهم يا رب ويسعدهم، ونبارك لهم إن شاء الله على المولود. إن شاء الله ربنا يتمم عليهم بخير يا رب، ويفرح الناس كلها. قولوا لي العروسة
طبعا الف مبروك، واحنا سافرنا سفر طويل عشان نيجي الفرح الجميل ده، فبالرفاق والبنين يا رب، وربنا يسعدهم وايامهم تبقى كلها خير وسعاده وهنا، ونسمع عنهم كل خير يا رب. اقول للاستاذ ايهاب عديلي الف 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 مبروك، والف مبروك للعريس والعروسه، وربنا يتمم عليهم بخير، وربنا يسعدهم يا رب، وانتوا شرفتونا واحنا سعداء بكم والله العظيم. اول حاجه انا ببارك للاستاذ ايهاب شمس، راجل محترم، راجل استاذنا كلنا. انا ببارك للعروسه والعريس واحلى ليله ان شاء الله، وبتمنى لهم التوفيق ان شاء الله. جاي ابارك واهني اخويا ايهاب شمس والاستاذ مصطفى ابو عاشور، وطبعا دي ليله دنيتنا، لان الدنيا دي بنتنا كلنا واشرف ابننا. الف مبروك ليهم هما الاثنين، اتمنى لهم حياه سعيده وربنا يكرمهم يا رب، ونحضر معاهم العقيقه زي ما بيقولوا يعني ان شاء الله يعني. سندي وفارس فعلا دنيا جميله ودنيا حلوه بالجامع السعيد. بنشكرك على تلبيه الدعوه، وتقول ايه للعروسيه؟ هو الاول احنا اتشرفنا بيك، والفرح منور بحضرتك الاول والاخوه اللي في الاعداد، وطبعا احنا بنقول للاستاذ ايهاب كل سنه وهو طيب الاول، والف مليون مبروك لعروستنا الجميله، وربنا يتم عليهم على خير. وعايز اقول ان كل الحبايب في كفر الشيخ وفي مسير موجودين عشان خاطر الاستاذ ايهاب يعني، وانتوا طبعا اكتر ناس بتشرفوا المكان يعني. شكرا لحضرتك، وانا سعيد جدا. وهتقول ايه للعروسين بقى؟ يا ربنا يبارك فيهم يا رب، ويجعل لهم ايامهم كلها سعيده وانا بامر الله. فالف مبروك للعروسين، اللهم بارك لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير، والف الف مبروك. النهارده هتقولي ايه للاستاذ اشرف والاستاذه دنيا؟ قول لهم ربنا يبارك لهم ويتم لهم بخير ويفرحهم يا رب. الدنيا دي اول فرحتنا، اول حفيده لينا واول فرحه لينا، ربنا يسعدك. هتقولوا ايه لضيوفكم بقى اللي انتوا عزمتوهم؟ شرفونا ونورونا طبعا، وعقبال عندهم ابن عم العروسه واخوها يعني في نفس الوقت يعني، هتقول لها ايه في المناسبه الجميله دي؟ الله يا رب يوفقها ان شاء الله ويكرمها ويسعد حياتها دايما هي وجوزها يا رب ان شاء الله يا رب. متشكر جدا ليك. عقبالك. الله يخليك، متشكر، شكرا جدا، شرفتنا نورتنا. وانا سعيد ان شفتكم. اكيد انت عزمت اصدقاء لك وجم لبوا الدعوه، هتقول لهم ايه النهارده؟ بجد شرفتونا ونورتونا، وعقبال عندكم جميعا يا رب ان شاء الله. وهتقول ايه لبرنامج احلى الليالي اللي جه غطى الحفل؟ احنا فخورين بيك جدا، ووجودك عندنا ومجيئك عندنا حقيقي فخورين بيك ومتشرفين جدا بيك. ألف مبروك لأم برنسيسة سهرتنا اليوم وبطلة حفلنا الأستاذة دنيا أم العروسة. ألف مبروك. الله يبارك في حضرتك، عقبال أولاد. مش هسألك عن شعورك إيه النهاردة لأن أنا عارف، بس أنا عايزك تنقلي شعورك للسادة المشاهدين.
والله الحمد لله، ربنا يهني البنات بحالها ويسعدهم ويبخت لهم، وبشكر كل اللي جاني وشرفني، ودي مرات عمها اللي بعد ابوها. النهارده حضرتك اكيد، بس خليني اقول لك انت عزمتي ناس كتير ما شاء الله ولبوا دعوتك، هتقولي لهم ايه؟ بص لهم كده. متشكره ان انتوا جيتوا وعقبال اولادكم، واردها لكم في افراحكم ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. النهارده حضرتك هتقولي ايه بقى لضيوفكم، وهتقولي ايه للعروسين الاستاذ اشرف والاستاذه دنيا؟ قال لهم ربنا يهنيهم، ربنا يسعدهم يا رب، ومتشكرين على الناس اللي جم النهارده ضيوفنا، وربنا يخلي باباها وامامها. اشكر لكم اللقاء الجميل، بس انا عايز وصيه من حضرتك توصي دنيا وتقولي لها عشان تحافظ على بيتها وتحافظ على زوجها. اقول لها احفظي بيتك وجوزك، ربنا يحفظك، حافظي عليه وعلى ماله وعلى عرضه وعلى كل اللي يخصه، وربنا يسعدهم ويهنيهم ويبخت لهم. هقول ايه اكتر من كده؟ قولي نصيحه للاستاذ اشرف العريس طبعا. اقول له حطها في عينيك الاثنين، حطها في عينيك الاثنين وراعيها عشان هي ترعاك، وربنا يحفظهم هم الاثنين ويبعد عنهم العين الحسود يا رب باذن الله. بنشكر ام العروسه اللي منوره الدنيا كلها، اللي بتشكر الساده الحضور كلهم، تقول لهم عقبال عند حضراتكم، ومرات عم العروسه طبعا برضو بشكر لحضرتك. شكرا لحضرتك. والاولاد النهارده تقول للاستاذ ايهاب ايه الاول؟ الاستاذ ايهاب اخ فاضل وعشره عمر، ويعني من فوق النهارده حوالي 28 سنه بينا وبينه كل ود وكل خير، فمش هنيجي في مناسبه اعز من دي عشان نجامله ونبارك له. استاذ عماد سلام هتقول ايه بقى للاستاذ اشرف العريس والاستاذه دنيا بنت الاستاذ ايهاب؟ بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. وهنقول ايه لبرنامج احلى الليالي اللي جه غطى الحفل؟ وطول عمره منور مكانه وانت غني عن التعريف. الله يخليك يا استاذ عماد، واحنا سعداء بيك، وشكرا لتجشمك عناء السفر، واكيد كان عندك شغل وسبته عشان تيجي. استاذ ايهاب اخ فاضل وما نقدرش نتاخر عن تلبيه الدعوه. مشاهدينا اهلا بكم مره ثانيه، وبكرر مع حضراتكم التحيه من داخل قاعه الملكه، ومعانا نجوم الفيديو في الدلتا في كفر الشيخ في مصر كلها، الاستاذ ايهاب شمس والاستاذ ياسر نوار اللي ساب شغله وجه عشان يلبي دعوه الاستاذ ايهاب شمس. الاول خلينا نرحب بضيفنا وضيفك استاذ ياسر. منور. منورين، والف الف مبروك لعشره عمري واخويا وحبيبي ايهاب شمس. تقول للاستاذه دنيا العروسه والاستاذ اشرف العريس. جاي اقول لايهاب الف مبروك وربنا يتمم لها على خير، والدكتوره دنيا يا رب كده نشيله احفادها، وانا اللي اعمل افراح اولادها بقى، وهاب اللي عامل الفرح اللي هعمل لها الفرح اولادها ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله. وربنا يفرح. استاذ ايهاب هيقول ايه للاستاذ ياسر النوار اللي جه نور الفرح وجاي ايضا يقول لك مبروك؟ استاذ ياسر نوار اخويا وحبيبي، والله العظيم الراجل جاي من دبي واشكره واقول له يعني جميلك على راسي من فوق وعشره عمر جميله. استاذ ياسر هتقول ايه لبرنامج احلى الليالي اللي جاي يغطي الحفل الجميل؟ يعني اقول ايه الاحلى الليالي؟ هو احلى الليالي، يعني هو مش محتاج حاجه، احلى الليالي اللي بيغطي جميع حفلاتنا وافراحنا وبيشاركنا الفرح. اشكركم جميعا واشكر برنامج احلى الليالي على السهره الجميله ديت والاستضافه الحلوه دي. شكرا لحضرتك. شكرا حماده حبيبي، ميرسي يا حبيب قلبي، ميرسي. مشاهدينا الكرام اهلا بكم مره تانية، وبجدد مع حضراتكم التحيه من داخل قاعه الملكه ومحافظه كفر الشيخ، وبرنامج احلى الليالي اللي متواجد النهارده في محافظه كفر الشيخ عشان يقول احلى تهنئه والف الف مبروك. ومعانا دلوقتي ست الحبايب ام العريس اللي منوره الدنيا كلها. في البدايه بقول لها الف مبروك
يخليك الله يخليك، شكرا الله يخليك. النهارده هتقولي ايه بقى للاستاذ اشرف العريس والاستاذه دنيا العروسه؟ اقول له ربنا يبارك لك يا رب، وتكون هي زوجة الدنيا والاخره، وربنا يسعدك يا حبيبي. وهتقولي ايه بقى لضيوفك اللي انت عزمتيهم ولبوا دعوتك؟ اقول لهم جميلكم على دماغي، والف شكر لكل واحده جت للقاعه وكل راجل جه للقاعه، وكلهم حبايبي وكلهم اخواتي. مين اللي كنت تتمني يكون موجود في الليله الجميله ديت وهو بره مصر؟ الحبايب ولاد سيلفي وكل واحد متغرب وفي صله قرابه مني او صاحب ابني، كنت اتمنى ان هو يكون موجود معايا، لان كل زملات ابني اخواته وحبايبي. شكرا لحضرتك على كلامك الجميل ده، ويا رب نجيلهم كده ان شاء الله ويكون معاهم مولود. اللهم امين يا رب، اللهم امين رب. الناس اللي وقفوا المصورين يا جماعه مش عايزين ناس كده واقفين ومتصورين معانا ولا اطفال. قولوا لي العريس مبروك. ألف مليون مبروك، وربنا يجمع بينكم بخير ويؤمن بينكم بخير إن شاء الله. الفرحة الكبيرة، الفرحة الجميلة، فرحة دنيا شمس. دي عنوان حلقتنا النهارده وبرنامج أحلى الليالي، وتواجد النهارده في محافظة كفر الشيخ أستاذ إيهاب شمس صاحب الدعوة، بنشكره عائلات شمس وعائلات أبو عاشور. بنرحب بضيفي الأستاذ مصطفى أبو العريس، أهلا بحضرتك ومبروك. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. استاذ ايهاب بنقول لك مبروك. مبروك علينا وعليكم، وتهانينا لكم كلكم، واشكر كل الناس اللي جاتنا وشرفتني من جميع المحافظات. جميلكم على دماغي من فوق. انت صاحب واجب ودايما بتلبي دعوه اي حد، ما بتتاخرش عن حد، فكان من الواجب ان كل الناس تجي لك. تقول ايه للاستاذ اشرف والاستاذه دنيا؟ اقول لهم الف مبروك يا اولادي، وربنا يتمم عليكم بخير ان شاء الله وسعاده، واتمنى لهم السعاده في الحياه الزوجيه السعيده. والد العريس الاستاذ مصطفى ابو عاشور بنقول لك مبروك للاستاذ اشرف. الله يبارك فيك، واتمنى لهم كل التوفيق والسعاده، وان ربنا يسعدهم يا رب، امين في الدنيا وفي الاخره ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله. هتقول لضيوفك ايه اللي انت عزمتهم ولبوا دعوتهم؟ كل ضيوفي على دماغي من فوق اللي شرفوني طبعا، وبحضرهم واشكرهم جزيلا، ولهم الشكر الخاص والتقدير لهم ان شاء الله. النهارده ليله جميله، ليله الاستاذ اشرف والاستاذه دنيا. وصيه كده عشان ان شاء الله تدوم بينهم السعاده. ان شاء الله يكون طبعا ما بينهم الحب والاحترام والخوف من الله سبحانه وتعالى، وان هم دائما يكونوا على طاعه الله سبحانه وتعالى، وان ربنا يوفقهم ان شاء الله. استاذ ايهاب هتقول ايه برضه نصيحه للاستاذ اشرف والاستاذه دنيا عشان ربنا يديم ما بينهم المحبه والسعاده؟ قول لبنتي انت دلوقتي بنت الاستاذ مصطفى عاشور، وحط زوجك في عينيكي، وده ابوكي وانا ابوك التاني. ربنا يا بنتي يوفقك، نتمنى لكم حياه زوجيه سعيده. بقول للاستاذ محمد حيدر نورتني والله، واسعدتني بجد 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 باللقاء التلفزيوني الجميل ده. تهنئه خاصه من اسره برنامج احلى الليالي للاستاذ ايهاب والاستاذ مصطفى، وبنتمنى ايضا للعروسين حياه زوجيه سعيده، وبتمنى لكم ان شاء الله دوام المحبه بينكم وتدوم المحبه والسعاده بين الاسرتين. احلى الليالي فعلا مع استاذ محمد حيدر، واشكركم جميعا. بقول لكم شاكرين شاكرين شاكرين. واتفضل يا استاذ مصطفى. شكرا لحضرتك استاذ مصطفى. استاذ محمد شكرا، ونورتونا والله، نورتونا. شاكرين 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 يا استاذ محمد.